ديري ال live، ديري ال live، ديري ال live معايا، ال live معايا، ال live. والله الا je suis fatiguée، ما كنتش ناوية كاع نديرو، كنت بغيت غير نحط لكم les détails على les écrans solaires باش ما تحرقوش الوجه اللي حنا كنقيو فيه جميعا. ليلى ma copine، صابرين، عادل، buonasera. فاطمة الزهراء، love you too. شكرا شكرا شكرا. لاله نوفيسه ma copine العزيزه، الزوينه، الظرافات، كي دايرين؟ اش كتعاودوا؟ كي دوزتو النهار؟ فراسكم قبيلة كنت مع بناتي في la voiture، واحد السيد مع مراتو في الطوموبيل حدايا، شفتو قال لي مايا، شو قال لي؟ اختي ربيعه، اختي ربيعه. اي اي، عرفتي قبيلة شربت un jus de pastèque وكرشي من قبيلة غر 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 غر. الله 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 الله، واش سمعتوها؟ يونس، انا توحشتك grave grave de chez grave، ولكن كنسول عليك. سوسو مايوش، بغينا نجيو للمغرب. مرحبا بكم، بلادكم هادي، وحتى ماشي بلادكم جيو دخلوا ليها، مرحبا والف مرحبا، مرحبا باي واحد كيبغي المغرب وكيبغي الناس المغرب. فرق كبير بين مايا ديال البارح وديال اليوم. بصح فاش فرق كبير؟ فرق كبير بينك وبين غيرك، فرق كبير، فرق كبير بيبان، فرق كبير. ماشي مازال ما وصلناش لهاد المرحلة هادي، باقا غير كرشي كتغرغر، مازال ما فاجاش عليا سيدي ربي باش نتفاجئ. اول مرة نحضر live، نتبعك غير في اليوتيوب، واليوتيوب ما كاينه قناة وحده ديالي ما كندير فيها حتى شي live. الناس اللي كيهزوا اللايفات ديالي وحتى لواحد النهار كنحيد لهم كلشي ونعلت الشيطان، خليتهم يترزقوا شوية. ديك جدري اللي كتجيهم في الشهر تكتب لي انا حسنه في سبيل الله. اليوم راشقه لك اللي ضرب ساعتين ال sport، ما تكونش راشقه عليه. ما نحبك حبيب. ايوا قلتوا لي دير كيعجبوني مواضيعك وصراحتك. ايوا اش غنقول لكم، الصراحة ما كتعجبش بزاف الناس، la majorité ديال الناس. اسيا حبيبه ديالي، avec plaisir، on déjeune quand vous voulez. ما شعرك واقف ضربك الضو مدوشه. sport بحاجب ضروري. قلت لكم عرفتو، بغيت غير نطمنكم parce que قبل هضرت مع ma cousine وقالت لي، كنهضروا انا وياها على هادشي الحياة، وقالت لي زعما واش ما بقاوش الناس زوينين زعما. قلت لي est-ce qu'on attire que les mauvaises personnes؟ قلت لها c'est pas qu'on attire aujourd'hui les mauvaises personnes. حلي عينيك في مواقع التواصل الاجتماعي aujourd'hui، في 10 ديال الناس غتلقاي واحد اللي زوين، واحد اللي غيحترمك، 9 في la poubelle. ولينا في واحد الوقت اللي بنادم تبدل بزاف والخيوبه ولات مكاليه بزاف على الطيبوبه، بغيتو ولا كرهتو. بنادم avec les moyens d'aujourd'hui وهاد الروينه د اليوم، كثر الحقد، كثرت الغيرة، كثر الكذوب، كثر النفاق، و malheureusement هادشي. دخلوا شوفوا غير les commentaires في اي فيديو غتلقاوها على اي واحد من البسيط الى غير البسيط، وشوفوا كمية الحسد وكمية الشر اللي في les commentaires. ومن هنا نستنتج ان ماشي نتوما اللي كتفرجوا فيا كتلاقاو غير مع الناس، لا زعما كيسحب لكم انكم ما عندكم زهر كطيحوا غير في الناس الخايبين، لا ما بقات غير الخيوبه هي اللي كاينه. كنقول لكم واحد في شحال غتلاقاو به انسان طيب، وهذاك اللي طيب غتلقاه ما غيجمع معاك، ما غيعمر معاك، ما غيفوتش معاك بزاف ديال الوقت وشد حدوده. بنادم اللي ديما روينه نايضه و ils sont ici، ils sont là-bas، ils sont de l'autre côté، القلب عامر شلا لولات ما عندكم ما ديروا بهم في حياتكم. Donc aujourd'hui اي وحده غتقول لي ما عنديش الزهر، ما كنتلاقاش مع الناس مزيانين، احبيبه ديالي السوق هادشي اللي ولا فيه، السوق هادشي اللي ولا فيه. ما صدقتينيش دخلي لاي فيديو ديال اي انسان دار شي حاجة مختلفة او عنده افكار مختلفة وشوفي كمية السب وكمية الحقد وكمية الشر. ال défaut ماشي فينا حنا parce qu'on est différents. علاش هاد الناس اللي دايرين بينا باغيين نكونوا بحالهم؟ باي حق انك مثلا انت متدينه و contre الشطيح و contre الموسيقى و contre هادشي، بغيتيني نكون بحالك؟ علاش ما نكونش مختلفة عليك وتحترميني؟ وماشي شغلك فيا هي جوج. انت شغلك في حاجة وحده، انك تكوني داياها في دينك، في تعاملك، في علاقتك مع الله وعلاقتك مع الناس اللي دايرين بك. ماشي من حقك انك تسبيني، وماشي من حقك انك تطيحي مني، وماشي من حقك انك تاخدي مني موقف حيت انا مختلفة عليك. حنا راه كنا مختلفين على بعضياتنا. ماشي من حقك. Voyez، هادشي كنقول لكم parce que je sais que ça touche beaucoup de personnes. السيد متيق بان الحياة اللي parfaite هو ان المراة خاصها تكون عبده مشرطه الحناك عند والديها، ومن بعد عند راجلها، ومن راجلها للقبر، وشي حاجة اخرى من غير هادشي ما كيعرفوهاش. شكون قال لك اخويا؟ هذوك الاقتناعات ديالك. انا الا مختلفة هاد الاقتناعات ديالك ما كيعطيكش الحق انك ما يتحكم تطوان، شكرا، ما كيعطيكش الحق انك تسبني، وما كيعطيكش الحق انك تلومني، وما يعطيكش الحق انك تقول فيا شي هضره، لاننا حنا مختلفين. وعباد الله، دخلوا شوفوا مواقع التواصل الاجتماعي. تخيلوا البارح ملي درت هذاك، البارح درت le live على قلت الناس المرفحين كيوصلوا حتى لعند الفنانه، وقلت الفنانة والدربازه، يعني شركت كلشي، الخايب والزوين، ياك؟ وبداو تحاسبوا معنا على الفلوس. عرفتوا شحال ديال السبان في ديك la vidéo؟ وعندك كيسحب لكم كيضرني الحال ولا لا؟ كنبقى كنقول هاش كنقول، c'est الاثبات على ان الشر والخيوبه هو اللي بقى عندنا دابا في الكسكاس من الفوق هكاك محطوط. يعني فتاتك بنادم شرير هكاك. عرفتوا واحد الكمية ديال الشر، راه هادشي اللي كاين. Protégez-vous، ردوا البال راسكم، الله يرضي عليكم. ديروا واحد la carapace قاص هاد الحديد وديروا فيها du béton armé، لان في هذا الوقت اللي ولينا فيه احنا دابا 99% الناس اللي دايرين بكم غيضروكم، ما غاديش، ils vont pas vous faire du bien، ils vont vous faire du mal. كنقرا شوية les commentaires، داكشي علاش. خليو هادشي اللي قلت لكم دابا حلقة في ودينتكم. راه ماشي ما عندكم زهر و je n'attire que les mauvaises personnes، راه il n'y a que ça. راه هادشي اللي بقى في هاد الوقت اللي حنا فيه. D'accord؟ فهمتوا الحكمة ديال اليوم؟ Protégez-vous au maximum. من عاود اسرع شي حتى تعاودي انك في الخدمة سحروا لك، ما تعاوديش، ما تعطيو حتى شي حد une batte de baseball يخبطكم بها le lendemain، من القريب ولا البعيد. الوقت اللي حنا فيه اليوم الخاوه ما بقات خاوه، الجوره ما بقات جوره، الدم ولا ما، لان هذا واقع. ونهار جيت تهضري على شي حاجة ضراتك كتسمي انت اللي ما مزياناش، وانت اللي خايبه، وانت اللي تبدلتي. OK، دوزيها بشربة الماء وقولي c'est pas grave، معليش، انت عارفه قلبك اش فيه، وانتم عارفين راسكم اش كديروا. وثقوا بيا، قد ما سديتو على l'entourage ديالكم عارفوا بانكم vous êtes sur la bonne voie. للاسف. علاش ما نجحتيش في زواجك؟ لا، راه نجحت لانني حيدت عليا الزواج. انا كنعتبر راسي انسانه ناجحة اللي ما بقيتش في علاقات، ما غاديش نقول فاشله، ولكن ما مصوره منها التوزه، مصوره الفقصه، مصوره la crise de panique، مصوره التناصير. نهار زوين 10 خايبين، مالناش كاين. النجاح هو انك كتحيد من حياتك اي حاجة négative. انا قد هكا شي حاجة صغيرة كتقلقني كندير بها ناقص كاع مرة. اي حاجة ما غتجينيش منها شي حاجة ايجابية وفيها الرباح ما عندي ما ندير بها. انا الزواج توصلت ما فيه حتى شي رباح، فيه تطيح بالصحة وعلى نهار زوين وعلى ليلة محيحه كدوزي الشهر كامل وانت في المشاكل وفي المسؤولية اللي ما كتصوري منها التوزه، وما لناش كاين. انا هذا الراي ديالي، ماشي حيت انا الراي ديالي مختلف على الراي ديالكم كيعطيكم عندكم الحق تسبوني. الراي يحترم، الا ما عجبكمش ما تدخلوش تفرجوا فيا، او تقدر تصنت وتقول je ne suis pas d'accord زدت مادام. ولكن باش نولي عدوتك حيت الراي ديالي مختلف على الراي ديالك، راكم تيرين لي. Donc قلت لكم الا لقيتو راسكم بعدتو على beaucoup de monde واختصرتوا الحياة ديالكم في خدمتكم وفي ال sport ديالكم وفي كتاكلوا مزيان وكتنشطوا مع راساتكم de temps à autre وعلاقاتكم محسوبه، عارفين بانك غادا sur la bonne voie. اللي كتشوفوه كل نهار جامع عليه الشقله ديال البشر والداخل والخارج والشتيف وداكشي كثير، انا بالنسبة ليا هي quelque chose qui ne va pas. الزواج حلاوته هو داك النقير والغيرة وزيد وزيد. ايوا انت باقي يلاه بادي في الدنيا ويمكن اكيد مازال ما تزوجتيش، وإلا انت كترتاح وكيجيك النقير والغيرة وما جوار ذلك حلاوة الزواج، انت راك مريض، خاصك تمشي تشوف شنو هو المشكل اللي عندك في النفسية ديالك باش تلقى بان النقير حلاوة. انت مريض. فين عمر النقير كان حلو؟ النقير كيطيح ال tension، النقير كيدير لك هذيك الصلعه ديال l'alopécie، داكشي اللي كيدير لك النقير. النقير كيجيب ال cancer اخويا. شوف واو، انا ما متفقاش معاك باش تقول لي النقير اللي هو والغيرة اللي هي اشياء سلبية ما خاصهاش تكون في le couple نتاع عاجباك. بنادم عنده le rapport مع l'amour فيه des virus. انا اللي كنعرف الزواج خاصو يجيب لي الراحة ويجيب لي الطمانينة ويجيب لي غير داكشي الزوين. مرة مرة الا وقع شي مشكل نجلسو ون communiquer والهضره تكون غاده A B C D حتى نلقاو الحل، وما تكونش الغيرة بين le couple. ماشي انت تطلعي في ال grade هو يغير منك، ولا تكوني غاده وكتقادي في حياتك هو يغير منك ويبغي يدير لك les bâtons dans les roues ويحترمك ويقدرك وما يبغيش النسمه دوز من حداك. انا كنعرف الزواج هو هذا، فيه la protection، فيه de l'affection، فيه المودة وفيه الرحمة. هادشي ديال قلتي الغيرة والنقير فيه الحلاوة، الحلاوة ما كايناش هنا. اسمح لي، غريب. ونضحك مع بزاف الراجل. بغيت اللي كيبغي مرتو بصح نيت، نتوما عارفين كي كيكون التعامل ديالو. عمر الحب ما كيكون فيه الضران. انا عمري ما نقدر نتخيل تكون tu aimes quelqu'un et tu lui fais du mal، tu aimes quelqu'un وكتمرضيه وكدير ليه وتنقري عليه. الحب ما فيهش النقر، انا على ما اعلم. ما يهضرنا على حب الزواج ديال الراجل مزوج وحب ولا نزوة. عطيو الثقة للرجال مجوجين، راه ما غتصوري حتى وزه. غنجيك من الاخر، راجل مجوج وانت هي الثانية غتصوري هذا هو اللي غتصوري عند راسك زعما ضربه jackpot. غنوض بنتي تكاع لي نوضي، باقي هاد الوقت هذا شكون يقد على جوج عيالات؟ وغتبقى الاولى ديما spéciale، والولاد الاولى ديما هما اللي اهم، طرتي ولا نزلتي. Il me tue, c'est frustré, le bonheur, c'est la paix, l'entente et le respect. Exactement. هذا هو الحب وهذا هو الزواج. Parle-nous des filles adolescentes, comment il faut se comporter avec elles quand il s'agit de nos propres enfants. اختي كاينه واحد الحاجة سميتها la psychologue، كتمشي كتخسري عندها واحد 500 درهم وكتقاد هادشي كامل، لان كل عائلة وكل ام عندها ظروفها، عندها حكايتها، عندها علاقة spécifique مع وليداتها. وهادوك الوليدات كل واحد وكيداير ال caractère ديالو، كل واحد وكيداير le fond ديالو. كل واحد كاين اللي عنده ولادو hypersensibles، كاين اللي عنده un peu sensible، كاين اللي عنده son enfant ما مسوقش، la sensibilité عنده خفيفة. كل ما نقدرش، je suis pas psychologue باش نفعك. Par contre نقدر نطلب من شي psychologue دير معايا un live، ولكن راه كل ام وعلاقتها ببنتها spéciale، و les psychologues كيخدموا على كل enfant بوحدو. ما يمكنش نجي نلخصها لكم في un live، c'est pas possible. محمد الباريتي، ما هي مهنتك؟ رقاصة يا حبيبي. ما شفتيش اللي تيقول لك ضرب الحبيب زي اكل الزبيب؟ مزيان مزيان. Maya chérie, lave ta fesse, je sens une. Oh oui, Anne, t'es une connasse, t'es mal élevée, si t'étais à côté de moi, je t'aurais donné deux baffes comme ça sur la gueule. Mal élevée. هاي بنادم ما مربيش، طالقينكم والديكم، عاطينكم التليفونات وعاطينكم ال connexion. لو كان فين هي امك؟ Elle est où ta mère؟ Connasse. انتي connasse et ta mère c'est une connasse parce que عطيك un téléphone, une connexion à minuit 55. Dans tous les cas خصنا نحبسوا la live، نمشيو نعسو. مايوش، شنو نقطة ضعفك؟ Ça dépend. ودابا نجي نقول لك نقطة ضعفي. Nana brushes. Ou bien comme tu veux. Queen of واخا Maya, quel conseil donnerais-tu à toi-même à l'âge de 25 ans؟ اش كنت كندير في 25 ans؟ Ah, je me serais donné beaucoup de conseils, notamment. Oh là là, c'est un grand sujet. Un grand, grand, grand sujet. Je suis une femme, ma chérie, pas une pute comme toi. Ou puisque je suis une pute, qu'est-ce que tu fais sur mon live, connasse؟ اش كديري في mon live؟ Puisque je suis une pute. Et puis si je suis une pute et que tu aimes suivre les lives des putes, tu fermes ta gueule et tu te respectes. Et tu me respectes. Deux bonnes petites claques, ça t'aurait fait du bien. احنا اختي كاينين جوج حوايج بغينا ربيع، c'est pas le moment، سيرو خلوني نمشي الناس. برافو عليك ما الا يعجبك ديريه وعبر. Tu es énervée ce soir؟ Je suis pas énervée ce soir. Je suis en train de vous parler de sujets importants à mon avis. Je partage معكم des prises de position par rapport à certains sujets في ال live ديالي. ملي كيجي بعلوكه ولا des petites connasses بحال هكا تجي تقول لك t'es une pute مثلا، وانا une pute. ومن بعد راه قلت لكم شحال هادي في 2015، قلت لكم او من بعد. Et alors؟ شنو رايك في الوالدين اللي ما بغاوش بنتهم تتزوج؟ على حسب، غيكونوا بزاف ما كيبغوش بناتهم يتزوجوا باش يصرفوا عليهم. كاين يمكن ما بغاوكش تزوجي حيت داك العريس ما لايقش ليك. كاين اللي كيقول وا بنتنا كبرت وخدمات، نتمتعوا شويه بهداك ال salaire ديالها، تهزي عليهم شويه. يلا je vous dis bonne nuit, à demain. مبارك، 1 الصباح هادي، خصني نعس. تهلاو فراسكم، je vous aime très fort et à demain.